مساء الفل على احلى متابعين. النهارده هنعمل مشروب حمص الشام على طريقة العربيات باحلى دقة وطعم جامد جدا، طبعا في الشتاء والبرد يعني حمص شام. يلا نبدأ كده على طول الفيديو بتاعنا. حبايبي ما تنسوش لو عجبكم الفيديو لايك وشير واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش. مقاديرنا سهلة جدا. انا معايا ربع كيلو من الحمص نقعته لمدة ليلة عشان خاطر ما ياخدش معايا سوا كتير والحباية كده تكبر، وصفيته من المية. ومعايا بصلاية مفرومة ومعلقتين من الثوم المفروم، ومعايا معلقة من الملح والكمون ونص معلقة من الجنزبيل. معايا معلقة صلصة طماطم وليمونة، ومعايا ربع كيلو من الطماطم عصراها في الخلاط ومصفياها. دي كل مقاديرنا. نبدأ دلوقتي. انا حاطة حلة على النار فيها مية مغلية. اول ما المية غليت معايا بالشكل ده هبدأ انزل بالحمص بتاعنا وهغطيه وهسيبه لحد ما يستوي. اول ما هيستوي معايا هتأكد برضو، انا هطلع منه واحدة كده واشوفها. اول ما الاقيها كده استوت هبدأ انزل بباقي المكونات بتاعتي. شايفين كده استوت ازاي؟ قبل ما هنزل المكونات هاخد من المية بتاعت الحمص كوباية، لان هنعمل بيها الدقة زي ما هنشوف دلوقتي. خلاص كده انا اخدت كوباية من المية بتاع الحمص اللي اتسلق فيها. هبدأ دلوقتي انزل بكل المقادير اللي معايا ما عدا الليمونة. هنزل بعصير الطماطم، وبعد كده هنزل بالبصلاية المفرومة والثوم ومعلقة من الصلصة ودي الكمون والملح والجنزبيل. انا ما بكترش من الجنزبيل قوي. هديهم كده تقليبة مع بعض وهغطي عليهم وهسيبهم شوية لحد ما الكلام ده كله يتسبك كده ويستوي مع بعض. ده كده شكله. المية كده شكلها بقى حلو جدا وطعمها حلو. طبعا تقدروا تدوقوه وتشوفوا اذا كان محتاج ملح او اي حاجة حابين تضيفوها حسب ذوقكم. بعد كده حطيتهم في كوبايات اللي هقدم فيها. نبدأ بعد كده نعمل الدقة. هحط في المية اللي احنا اخدناها من الحمص وهو بيتسلق معلقة من الشطة، وهحط ربع معلقة من الملح وهقلبهم كده مع بعض. وهعصر عليهم نص ليمونة. دي هتكون الدقة اللي احنا هنستعملها ونضيفها على الكوبايات، للي حابب طبعا يضيف شطة، للي مش حابب خلاص. وهقدم مع الكوبايات الليمون. انا ما حبيتش ان انا اعصر الليمون في الاول علشان ساعات بيمرر، فانا بحب احطه كده اقدمه مع الكوبايات وكل واحد يحط الليمون اللي هو حبه. كده الدقة خلصت والكوبايات بتاعتنا جاهزة. دي كانت وصفتنا النهاردة. اتمنى ان هي تكون عجبتكم. استنوني في وصفة جديدة من اطباق ووصفات مع دودو. باي باي.